يعني وين ما بدخل أي قسم باسل دغري على المطبخ، يعني فيش مجال. زوجتك بشو أشطر منك بالطبخ اليوم؟ لا فيش ولا إشي أشطر مني، أنا أشطر منها بكتير. لا. صدق. طبعا أنا عملت للكل، بس أنا عملت 8 أصناف حلو لتوزيع وترويحة باسل. لما يجي واحد ياكل كنافة مط، هاي المطة اللي هي كنت أتفنن فيها. يقول لي بس مشان الله ما تقوليش حرك لبن. يعني أيام كان يجينا السماء طعمه زي الديزل، ما ينفعش للأكل، يخرب الأكل. إحنا بدنا الدحمس، تعرف بحبوا الدحمس. يوم سمك السلمون هذا إشي حفلي يعني بالنسبة للأسرة. اللحمة مش طبيعية، يعني حسيتها لحمة ديناصور ولا لحمة فيل من كتر ما هي بتاخد وقت يعني للشغل. بديش أشبهها، بس كيف المخدرات تحط نتفة كده على الخلطة عشان تضلها لبعدها. بضلوا بجوز 5 6 هيك بضلهم على راسي هيك فوق، هيك وهم يطلعوا علي انه وين بدها تخلص. كيف انا بسكب القطر بتلاقي المعالق اشتغلت، يعني ما فيش مجال يعني. اول شيء يسعد مسا الجميع. طبعا بعرفكم على نفسي، الاسير باسل ابو تايه من سلوان القدس. طبعا شرفني اخوي احمد بحلقته. طبعا الحلقه زي ما حكيناها ملانه كانت دسم وملانه طبايخ، ومن هذه الامور كانت حديثنا طبعا عن موضوع الطبخ والاكل اللي كنا نعمله بالسجون. طبعا كانت فعلا حلقه مميزه وحلقه حلوه واتبسطنا معه. وطبعا اول مره يعني بطلع هيك على مشاهدات، او خلينا نقول حلقات اللي فجائيه، يعني اتفاجأت فيها. طبعا الحمد لله يعني حلقه حلوه، وان شاء الله تعجب الجميع. وتشرفنا فيكم. ان شاء الله يا ربنا يفك جميع الاسرى زي ما فرجها علينا. وان شاء الله مين بيحب يتواصل معي فإله احلى اكله مني يعني، ومحسوبينكم. بس لازم بعرف. نعمل تحذير، هاي الحلقة بتجوع، تحضرهاش وانت صايم. ايوه. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي وضيفي لليوم العزيز باسل أبو تاي. هذه الحلقة أو حلقة اليوم تحديدا هي أولى حلقات بودكاست تقارب في رمضان. جربنا نعمل حلقة خاصة تتناسب مع التفكير العام، الواقع العام، أو الاهتمامات العامة. والاهتمامات العامة بالأساس بتكون في رمضان بالأكل، ولكن رحنا باتجاه السجون للأسرة تحديدا. واللي خلال تسجيل حلقات تقارب مع العديد من الأسرى المحررين كان دائما هنالك ذكر للأكل وللوصفات والمكونات وكيفية فعليا إعداد الطبخة على مدار أيام في بعض الطبخات أو بعض الحلويات. الحديث كان دائما بكون بشكل يتجاوز العلاقة مع الأكل، أو بشكل يتجاوز العلاقة بمعنى ناكل عشان نعيش، بقدر ما أنه هنالك في مشروع عاطفي ونفسي واجتماعي كتير كبير بتعلق بكل طبخة بمكوناتها وإعدادها وتنفيذها. في حوارنا لليوم رح نجرب نخوض المطابخ، الطبخات، الوصفات، المكونات وتعويضها داخل السجون مع واحد من الطباخين داخل السجون اللي على مدار السنين فعليا شهدوا له الأسرى بأنه كان من الناس اللي طبخوا زاكي. قبل ما نبلش بدي أشكركم على اشتراككم في قناة اليوتيوب وقنوات الاستماع ومشاركتكم هذا المحتوى مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيه. شكرا للمقترحات اللي بترسلوها، شكرا للأسئلة اللي بترسلوها، وشكرا لمقترحات المواضيع والأفكار والأسئلة اللي بنعالجها فعليا في تقارب. وشكرا أيضا لكل من يسعى ويساهم فعليا باستمرار محتوى تقارب ودعمه من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك منبلش، ويعطيك ألف عافية وكل عام وانت حبيبي، بألف خير. وانت بألف خير يا رب، الله يسعدك يا محمود. حبيب القلب باسل، بكتير بعني لك رمضان بالقدس. اه طبعا، ولا بعد فترة طويلة من الأسر. طبعا رمضان إشي غير في القدس بالذات، في بلدة سلوان كمان. ليه؟ هات كلي. طبعا في فرق كبير. انت هون أجواء رمضان في القدس بالذات إشي غير عن كل العالم. يعني انت موجود في بلدك، ريحة بلدك، ريحة القدس، ريحة المسجد الأقصى. طبعا الصلاة وين ما كان بتصلي في أي بلد فيش زي صلاة القدس. عبرات القدس طبعا البارد، آه،
إمم. الجميل. بس حتى هسه الكل روحانية. بيقول الوضع اتغيّر بس صح؟ كتير السنة هاي. أي ناحية يعني من ناحية الدخول على يعني الأقصى الأجواء مثلًا؟ العامة والأجواء الاجتماعية ونفسية الناس مع الدخول للأقصى. شوف اليوم في منع دائمي للشباب، يعني أنا قبل فترة جيت حاولت أدخل أنا وأخوي كمان برضه كان أسير يوسف، رفضوا إنهم يدخلونا. أي واحد كان أسير بيرجعوه، على سبيل إنه أنت ب بتسبب مشاكل في الأقصى، هذا السبب إمم. الوحيد يعني إنهم بيعتبروه. فالدخول على الأقصى اليوم صار فيه صعوبة، يعني أنا أكثر الأوقات مثلًا بيرجعونا. يعني ما في إمكانية إنك تدخل إلا لمّا تلِف من باب أو من أكثر من باب على سبيل إنه إيش، إنه تحاول تدخل، فخلص سبحان الله صورة البني آدم أو صورة الأسير أو صورة الشخص موجودة عندهم في أي محل ب بيعتبروه إنه خلص يعني ممنوع يفوت بالمرّة، يعني حتى إمم. على الأبواب الأقصى من برّا مش بس من جوّا، مش لا تفوت جوّا على مثلًا باب الإسباط أو باب من الأبواب من خارج البلدة القديمة أو من خارج الأسوار القدس، يعني بيمنعوا إنه الواحد يدخل، ففي اختلاف كليًا. إمم. وبتقول لي سلوان غير، سلوان غير، ليش سلوان غير؟ ليه يعني كل شباب سلوان بضلهم يحكوا لنا سلوان غير، بشو غير؟ طبعًا غير سلوان، أنت أول شي أنا انولدت فيها واتربيت فيها وعِشت فيها فترات طفولتي من يعني من حد بيقولوا الواحد انولد. طبعًا سلوان معروفة بصمودها، بشبابها، بكرمها، بكل إشي. طبعًا سلوان يعني أنت لمّا تحكي ابن سلوان إشي في فرق كبير مش زي ابن العزارية، يعني بديش أنا لا، لا، لا. بديش بس ابن سلوان كابن سلوان يعني من ناحية ال الجدعنة، من ناحية الرجولية، من ناحية عمل الخير، يعني أنت بتشوف الموضوع هذا بالذات برمضان، من ناحية تضبيط الأجواء في رمضان، الزينة في الشوارع، تضبيط السير حتى، لأنه بتصير عندنا مشكلة السير أو أزمات السير في البلد. إمم. ففي شباب يعني أو في مجموعة منظمة إنها تعمل على إنه السير يمشي وبدون أي مشاكل، يعني حتى صاروا يحكوا إن شاء الله ما بيجيب مشاكل طبعًا، بس الحمد لله يعني الوضع عندنا ممتاز قد ما بتتصور يعني. طيب إحنا بتقارب باسل بنترك الضيف يعرّف نفسه كما يحب هيك، يعرّفنا على حاله. حبيبي فأنا الله حتى لمّا يسعدك، حكيت أنا وياك ما اتعرّفتش عليك كتير عشان دايمًا نخلّي الإشي وقت التسجيل. مش أي فهات مشكلة. عرّفتك على حالي وقتها أنا، بس اليوم حابب أسمعك تعرّفنا على حالك، تفضّل. طيب باعرّفك على نفسي طبعًا. زي ما بتحب. باسل طبعًا. طبعًا باسل أبو تاية من بلدة سلوان من مدينة القدس. متزوج وعندي 3 أولاد، ولدين وبنت، وطبعًا قضيت 10 سنوات في الأسر. طبعًا كباسل أنا يعني بين الناس يعني معروف الحمد لله رب العالمين ومحبوب بين الناس حتى في السجن. فباسل أبو تاية ما باحكي لك على نفسي كتير، بس كل واحد بيسألك أو بتسأله على باسل أبو تاية حتى الأسرى بيعرفوني من ناحية حُبّي إلهم، حُب العمل الأكل والطبايخ والمناسبات مثلًا، يعني أي واحد مثلًا بده يروّح باسل يعمل لنا حلو، حدا مثلًا عنده مناسبة خطبة باسل يعمل لنا حلو، فكنت الحمد لله ما كنت أقصّر معهم. فطبيعة باسل أنا إنسان يعني طبيعي باحب الخير للكل، ومحبوب للكل الحمد لله، و وطبعًا يعني زي ما قُلت لك إنه يعني البُعد عن الأهل 10 سنوات في الأسر آآ غيّرت أمور كتير في الحياة، من ناحية الوضع الاجتماعي مش كتير مش زي أول، يعني إحنا روّحنا بيتفاجأ الواحد في الواقع اللي هو موجود فيه، فالحمد لله يعني أنا من نوعي باتأقلم مع الكل يعني، كباسل إنه فيش إشي صعب علي، فيش شي، زي ما مضيناها في الحبسة والحمد لله روّحنا واتعلّمنا وكل هاي الأمور، بس بالنهاية يعني روّحنا زي ما بيقولوها واقفين على رجلينا الحمد لله، بحمد الله. هسّا أنا في إشي غريب إنه أنا كنت بادوّر على طباخ، فدلّوني عليك ودلّوني على كم حدا، بس كمان لمّا دلّوني عليك قالوا لي إنه باسل أي إشي جوّا السجن مش كان بس طباخ، أي إشي بدك إياه جوّا السجن مسوي لك إياه، يعني بيعرف فعلًا، يدبّر حاله، بيعرف يدبّر الأمور. شو يعني فعلًا. غير ملف الطبخ، شو كان عندك ملفات تاني؟ طبعًا غير ملف الطبخ أو الحلويات كنت أعلّم اللغة العبرية، الخط العربي، طبعًا
في شغلات كتير. هلّأ إحنا يعني اتعلّمت وعلّمت كمان، إمم، الحمد إمم. لله يعني باحمد الله. طبعًا 10 سنوات أنت بتحكي على 10 سنوات يعني شخص بيدخل خلّينا نقول مش متعلّم، لازم يطلع متعلّم، 10 سنوات أو خلّينا نقول بغض النظر على فترة السجن، بس لازم الواحد يتعلّم بالسجن شو ما كان. هلّأ كموضوع الطبخ، أنا كان عندي خلفية للطبخ برّا، وكان عندي خلفية مثلًا للحلويات، بس بالسجن بدك تخلق من كل إشي يعني من شغلات مش متوفرة عندك، بدك تحوّلها. يعني أنا في عندي لقاءات على التلفزيون إنه كيف إحنا بنعمل القطايف وما فيش عندنا طحين، كنا نحوّل الشعرية بطريقة هيك فنية، شعرية تبعة الطبخ، تحوّلها لطحين ولعجنة القطايف عشان تطلع القطايف، وكنا نعمل قطايف يعني زي زي برّا وزيادة. طبعًا زي ما حكيت لك في شغلات كتيرة مش متوفرة في السجن لأمور الطبخ. بس زي ما حكيت لك أنت بدك تخلق الإشي وتعمله بإتقان، والحمد لله يعني هذه الشغلات كنت فعلًا يعني لمّا يحكوا لك إنه بس أي شي هاي كان يطلع بإيدي. تعرف العقلية شوية هيك زي ما بيحكوها إنه الحمد لله رب العالمين، من النوع اللي باحب أطوّر الشغلة وأفكّر بالشغلة، أعمل الأكل مثلًا على يعني أذكى ونكهة برّا. يعني كنت أحاول إني أعمل النكهة اللي برّا، وكتير ناس كانوا يحكوا لي يعني أنت تعمل أكل زي طبخ أمياتنا. إشي أتفنّن فيه بصراحة. يعني الأكل مش اطبخ وحرّك وحُط ملح وفلفل ومشّي، لا، لأ، كان في نكهة طبيعية وفي كان بصراحة يعني كنت أحب إنه ينبسطوا الشباب. يعني كتير شباب حتى تخلّص أكل، يعني كلمة يعطيك العافية ويسلم ايديك هاي بتسوى الدنيا، غير الشباب اللي كانوا يجيبوا لي هدايا من الكانتينا، مثلًا يجيب لي كيس شوكولاتات، حليب، عسل، تعرف الأسير اللي موجودين في الكانتينا. فكانوا الشباب فعلًا كتير، كتير مبسوطين من هاي الجهة. آآ طبعًا فترة طويلة طبخت، يعني مش إنه فترة شهر أو شهرين، يعني وين ما بادخل أي قسم باسل دغري على المطبخ، يعني فيش مجال، فيش مجال. يعني حتى في فترة من الفترات إني كنت أترك المطبخ، أكون خلص زهقان وكذا، فييجوا يقولوا لي: "بس فيش حل عنك، يعني بدك ترجع تطبخ." إحنا بطّلنا ناكل، يعني كنا نحس بأكل، بطعم للأكل. اليوم أنت حرمت من الأكل الزاكي. يعني حتى مساكين أنا حزنت عليهم بصراحة، إنه أصدقائي الكتير إنه بس روّحت. طبعًا أنا لمّا روّحت عملت لإلي لترويحتي ل ل لهدي لترويحتي. طبعًا أنا عملت للكل، بس أنا عملت 8 أصناف حلو، 8 أصناف حلو لباسل، لتوزيع لترويحة باسل. فكتير شباب بيقولوا لي: "باسل طَب إحنا بكرة عنو بده يعمل لنا هذا الإشي، قطعة. أنت إمم. راح تحرمنا، راح تخيّل يعني الأمور هاي كلّها يعني متواجدة في السجن. يعني كأسير، تخيّل أنت كأسير كل إشي بتعمل له إياه بيحس حاله كطفل. يعني شو طفل؟ إنه بيلاقي شي ياكله مثلًا نعمل لهم بوظة، يعني ما حرمتهمش حتى البوظة عملت لهم إياها بطريقة حلوة، يعني من أي نوع مثلًا، من نوع فواكه، من الأفوكادو عملت لهم مثلًا بوظة، من فاكهة الكاكا، من كل إشي كنا نعمل له بإشي، لأنه متواجد عندك بالسجن بدك تعمله. مش إشي اسمه بدك تكبّه أو ترميه أو كذا، لأ، بدك توفّره للأسرى بطريقة منيحة وحلوة وفنية طبعًا. أسير بده ياكل بالآخر، يعني عايش وغير حرمانه من الأهل ومن الحرية، مش لازم ينحرم كمان من موضوع الأكل. يعني زي إمم، إمم. الفترة هاي بنشوف الأسرى اللي بتروّح، يعني جدّي الله يعينهم، بيروّح الواحد فعلًا ضعيف من قلة الأكل. فباقول سبحان الله، يعني فترة من الفترات الأسرى كانوا في وضع حلو، يعني خلّينا مش نقول دلال، يعني ما فيش دلال في السجن، بس موضع راحة نفسية موضوع الأكل إحنا بنحكي، وغير النفسيات التانية مثلًا الزيارات وهاي الأمور. ف فزي ما حكيت لك موضوع الأكل إشي مهم. حلويات طبعًا بيفتقدوني في رمضان، يعني كتير ناس بيتصلوا علي أو بيتواصلوا خلّينا نقول معي، بيبعتوا لي رسايل إنه باسل فيش حلويات، فيش حدا يعمل لنا حلويات، فيش القطايف، اشتقنا للقطايف، اشتقنا للكنافة. يعني الكنافة برضه إلها كمان قصّة. يعني أنت لمّا بدك تجهّز الكنافة بدك تقعد لك ساعتين 3 وأنت تجهّزها وتبرشها،
تعرف بدك تعجن عجنة تشويها بعدين تبرشها، تسوي العجنة الكنافة، جبنة مثلًا نستخدم جبنة صفرا والكوتج، تخيّل أنت الكوتج تدخّلها مع الجبنة الصفرا، هذه كمان طريقة فن يعني، إنه مش بس جبنة صفرا بدك نكهة الجبنة، فالكوتج فيه نكهة الجبنة، كنا نخلطه نذوّب ال خلّينا نقول الجبنة الصفرا في مَيّة سخنة ونخلطها نعجنها مع هيك تتحوّل لجبنة فعلًا تمُط، لمّا ييجي واحد ياكل كنافة تمُط، هاي المَطّة اللي هي كنت أتفنّن فيها، فبعد ساعتين 3 مثلًا نجهّز لهم هالكنافة تضيع ب5 دقايق، أقعد أقول لهم دخيلكم صار لي 3 ساعات باشتغل فيها، ب5 دقايق تخلّص؟ فكنت بصراحة نفسيًا كتير كنت أكون مبسوط على هذا الموضوع، تعرف أسير بدك تدخّل له الفرحة لقلبه اللي فقدها في يعني من برّا، وزي ما باقول لك يعني اتفنّنا في شغلات كتيرة، طوّرنا أكل، طوّرت نوعيات حلو. يعني حتى عملت أكم من لقاء في رمضانات أو في عيد الأضحى، عملت لقاءات على تلفزيون فلسطين اللي هو طريقة تحضير الحلويات، ف فالكل اليوم حتى المذيعة لمّا ذكرتني حكت إنه مشهور إنه اسمه حلوانجي السجن كباسل، وين ما باروح بيقولوا لي حلوانجي السجن، فعلًا يعني مش إنه والله اتعلمتها، بس خلص أنا عندي العقلية أو خلّينا نقول العقل اللي أتفنن بأي إشي وأعمله بطريقة ذكية وطريقة حلوة. طب باسل، في حياة كل واحد في البلد فلسطيني أو غير فلسطيني في إشي بتكون قصة صارت معه بطفولته بنشأته اللي خلت العلاقة مع فلسطين تصير حوار، يعني موضوع قصة. أها، أها، صحيح. إذا بدي أرجع للذاكرة الأولى تبعتك للقصة الأولى اللي صارت معك، شو بتستحضر أول مشكلة صارت؟ طبعًا شوف أنا كان الموضوع خلّينا نقول حُبّي للبلد وحُبّي للأرض من مصغري، يعني أنا باذكر كان عمري 10 سنوات، بتعرف بلد سلوان كانت زي ما بيقولوها أو لليوم مشهورة هي بقلعة القدس الصامدة من المواجهات اللي كانت تصير من الأمور هاي، يعني أنا استشهدوا قدّامي 2 وأنا عمري 10 سنوات، فخلص كيف بيقولوها فات بعقليتي شغلة إنه استشهدوا يعني انقتلوا وكذا فسبب لي الكره فاهم علي كيف؟ سبب لي الكره لهذا الموضوع. طبعًا اللي زاد الأمور اللي هي بسنة ال2000 هي الوقت موضوعي أنا أو قضيتي بال2000 دخول شارون على الأقصى، كنيسة الأقصى. ففترتها يعني صار مشاكل إنه ما نروّح وكذا، فخلقت لي هاي الشغلة إنه أنا لازم أعمل إشي، في إشي لازم أعمله اللي أفش غُلّي، انضربنا، اتكسّرنا، اتحمّلنا على المستشفيات، شبعنا غاز، شبعنا هراوي، يعني ما خلّوا إشي إلا استخدموه فينا، بالذات إحنا فترة الأقصى، فترة القدس اللي هي دخلت بال2000 قد إيه كان ف عمرك وقتها؟ 23 سنة، كان عمري 23 سنة. هلأ ففترتها خلص آآ بدي أعمل شغلة اللي أنا مثلًا زي ما باقول أفش غُلّي، إمم. فعملت القضية تبعتي وطبعًا أنا قضيتي كانت قعدت فترة طويلة يعني سنين يعني ما كانت مبينة بالمرّة، كيف يعني؟ يعني أنا بال2000 صارت عندي القضية، أنا بال2009 سُجِنت عليها، شو طبعًا صار القضية غلط، كانت؟ كانت تجهيز عبوة وتفجيرها في جنود. فكانت عندي قضية التفجير، وكانت عندي قضية السلاح اللي هي من ضمنها كان أخوي فيها، طبعًا اعتقل أخوي معي كمان وقضى 12 سنة طبعًا، آآ هي القضية، فالقضية انفتحت بعد 9 سنوات، يعني هي إمم. بالغلط صارت أو خلّينا نقول بديش أفوت بتفاصيل بس انفتحت الموضوع وانجبت عليها أنا وأخوي، فانحكمنا عليها كل واحد أنا انحكمت أول شي 12 سنة وأخوي 12. نزّلوا لي سنتين قضيت 10 سنوات طبعًا، وأخوي كمّل 12 سنة، فكانت قضية يعني إنه زي ما بيقولوها إنه عشانها كمان كانت قديمة، وبعدها إنه أنا اتزوّجت وعملت بيت وباشتغل وأمور زي هيك، زي ما بيقولوها خفّفوا علي الحكم شوي.
طب باسل أنتِ وإمتى تزوّجت؟ أنا اتزوجت بال2006. طيب وزوجتك كانت عارفة بملف الطبخ إنه هو مسؤولياتك والّا كمان لبّستها إياه؟ لا، كانت مرتاحة، كانت تدلّل يا حبيبي. الزوجة كانت تدلّل يعني فترتها كانت فترة حَمْل وكان عندها حَمْل وكذا وحامل، فكنت أنا مريّحها طابخ عندي في البيت، حتى عزمت مرّة نسايبي، واحد نسيبي شو بيقول لي، نسيبه كان ابنه برضه، فشو بيقول لي، بيقول لي: "هذا مثل مش طبخ بنتنا، هذا طبخك أنت." من ناحية التجهيزات ومن ناحية خلّينا نقول التفنُّن في الأكل، أنا كمنظر حتى يعني باحب الأكل يطلع كمنظر، يعني هاي الأمور كنت أحب أسويها بشو ما كان، كمنسف مثلًا تعرف رشّة البقدونس مع رشّة اللوز، ترتيب اللحمة، الطريقة الحلوة مثلًا، كل هاي الأمور، حتى المقلوبة يعني كنا لمّا نعمل المقلوبة لازم لمّا ترفعها تبيّن إنه في فَن، في ترتيب، في باذنجان، في كذا، في، فكانت الحلو كيف إنه كمان أخدت هذا الحكي من الوالدة كمان الله يحفظ لي إياها، أخدت منها، يعني حتى اليوم الحجة أنا كنت باريّحها بصراحة، كتير باريّحها، من ناحية الأكل، من ناحية تجهيزات، من ناحية أمور هيك، ف يعني خلص كيف بيقولوها الواحد في دمه، أنا هيك في دمي بالطبخ والأكل والحلويات، طيب أنتِ زوجتك بشو أشطر منّك بالطبخ اليوم؟ لا ما فيش ولا إشي أشطر مني، أنا أشطر منها بكتير. لا. صدّق ما بتتفنّن زيي لا، لا ولا مرّة. بالأكل كأكل خلّينا نقول يعني شغل الصواني ماشي، معكرونة خفيفة بتماشي، أمّا الشغل التقيل إحنا شغلنا يعني أكتر عزايمنا مثلًا خواتي أو مثلًا بدنا نعزم حدا من ولاد عمي، الطبخ علي، إحنا مشهورين السلاونة في أكلة الجريشة، أكيد بتعرفها. إمم. الجريشة باللبن مع مع البندورة، الطبخ مع الرز مع اللحمة، هاي أنا مشهور فيها كتير، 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 يعني حتى في لي ابن عم قبل فترة عزمناهم وسوينا لهم عزيمة آآ، توفت مرت عمي الله يرحمها وسويت لهم عزيمة بتعرف، فابن عمي الكبير أكبر مني يعني بكتير بيقول لي: "والله باسل طبخك أذكى من مرت عمي." فكلّهم ضحكوا، لأ ما شاء الله الحاجة عندي بتطبخ شاطرة كتير، بس تعرف العمر كبر بطّل يعني تقدر دايمًا وقفة، فخلص أنا باساعدها وباضلني عندها في البيت يعني أكتر الأوقات عندها في البيت. طب باسل اسمع، هلّأ غير قضية إنه أنتِ بتعرف تطبخ كويس، حُب الأكل هذا أحيانًا بيكون مشكلة، يعني أنتِ آه هسّه شخص والله، بطيني وأنا بطيني هي تطلّع. كويس. هسّه إذا بدك ترجع فعليًا كيف هاي العلاقة مع فلسطين، إذا بدك ترجع فعليًا لأساس مشكلة إنه بطيني، بدنا نعرّفها كمشكلة كويس، أنتِ كيف صرتِ آه، بطيني؟ والله أحكي لك بصراحة هي من ناحية الطينة خلّينا نقول كيف أنا اتعلّمت الأكل، بال97 طبعًا أنا اليوم عمري 48 يعني بجوز أنا أحكي لشخص بسنين قديمة بييجي بيحكي لك ليش أنت قديش عمرك؟ أنا اليوم عمري 48 سنة يعني مش صغير، بال97 اشتغلت أنا في إيلات. طبعًا شو إيلات يعني زي ما بيقولوها لسه كان شواربي لسه خرطات يعني خط هيك خفيف، ف ما كنتش أعرف ولا إشي أطبخ ولا كنت أقلي بيضة، يعني ما كنتش أعرف، فقعدت لغاية 3 سنين مع ابن عم إلي وإخوتي، اشتغلت مع متعهد، من وقتها بلش الأمور، فصرت كل يوم أتصل على الحجة أقول لها: "يمّا كيف مثلًا بنسوي الرز؟ اعمل يمّا هيك، هيك." أسويه، "كيف نعمل مثلًا يمّا المقلوبة؟ اعمل هيك، هيك." من فترتها هيك صار عندي حُب للأكل، حُب للطبخ، يعني حتى باذكر نهفة إنه الشباب اللي بيشتغلوا معنا في الشركة اشتغلوا شغل ليلي، فبتعرف بالليل بيجوعوا، كنت مجهّز لهم مقلوبة الساعة 23:00 وديت لهم إياها على منطقة الشغل تبعهم، حمّلتها بالسيارة وديت لهم إياها، فلمّا قلبت المقلوبة بتعرف ريحة الزهر مع اللحمة مع مع الأمور هاي و أك قلبتها وكل شي تمام، حتى أجا المعلم اليهودي تبعهم اللي بيشتغلوا معه آآ أكل منها، فبيحكي بالعربي بالعبري بيحكي لابنه تعال تذوّق يعني ذوق شو أكل العرب، شوف مأساة، أكل من المقلوبة فحبها، فمن فترتها خلص اتطوّرت شوي شوية آآ
صرت أحب الأكل، يعني أنا على فكرة بس أنا أحكي لك بصراحة يعني الفترة هاي مش حتى الحاجة بتقول لي: "يا ماما أنت مش أكّيل بطّلت تاكل." قُلت لها: "خلص هيك زي الواحد بديش." أنا من الحلو إنه بالعب رياضة مش مشكلة باكل وأمور زي هيك، بس إلي فترة مش الأكل كتير يعني ما باحب الأكل كتير بطّلت، باطبخ كطبيخ بس كأكل خفيف، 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 بس قبل يعني زي ما حكيت لك فعلًا كان عندي حُب للأكل، حُب للطبايخ، آآ مشاوير، يعني عندي تصويرات وين ما مكان باروح عندي تصوير وأنا قاعد على الصاجية، وأنا قاعد باشوي، وأنا قاعد باسوي قلايات زي بتعرف باحب طشّات الجبال وأمور زي هيك، والقعدة في عندنا هيك أرض حلوة فوق بنقعد فيها في الجبل، فدايمًا عندي الأكل إشي أساسي، كل ما ييجوا خواتي أو إخوتي وكذا يالّا بدنا نروح نسوي لنا أكلة، بدنا نسوي لنا طبخة، خلص هيك حُب يعني للأمور هاي إنّك بدّك تضلّك تعمل، تعمل، تعمل إشي اللي أنت بتحبه والناس بتحبه، اللي هو الطبخ طبعًا. طب باسل، لمّا رُحت على السجن فعليًا مين علّمك الطبخ جوّا السجن؟ لإنه غاد في مدرسة تانية كيف فهمت. أها صحيح، هلأ بالسجن الطبخ أنا يعني أنا حكيت لك قبل عندي خلفية للموضوع هذا من قبل الحبسة، خلّينا نقول أنا انحبست بال2009. طبعًا عندي خلفية على طريقة الأكل والهي. السجن مثلًا خلّينا نقول اللبن بدك تعمل منسف أوكي، المنسف مش متوفر له اللبن البلدي والكذا، بس أنا كنت في طريقة معيّنة أعمل له لبن بنكهة برّا، هلأ آجي أحكي لشباب مثلًا آآ أضيف شغلات اللي أجيب الأكلة أو خلّينا نقول طعم الأكل زي شو برّا. بتضيف؟ أنت بتعرف اليوم إحنا إذا حدا بيحضر هاي الحلقة بيطلع ب3 4 وصفات سحرية، تمام؟ تمام، تمام، فغشّشنا سر الصنعة تبعتك كمان. تمام. هلأ زي ما حكيت لك مثلًا خلّينا نقول اللبن البلدي مش موجود، عندنا اللبن اليوجurt أو خلّينا نقول اللبن الرايب. إمم. هذا اللبن الرايب طبعًا بن بنخضّه نحطّه مثلًا في إشي ونخضّه عشان تعرف يدوب ويسيح. هلأ كُنّا نستخدم معه اللي هو مثلًا خلّينا نقول عشان يعطي الجمودة نستخدم الماجي. هلأ في ناس بيستخدموا مثلًا النشا، لأ ما كنت إمم. أستخدم النشا لتجميد اللبن، وما كنت أستخدم أو ناس في كمان حتى بيستخدموا بيضة إنه يجمد اللبن. هذه الشغلات ما كنتش أحبها، كنت أستخدم شغلة يتفاجئوا منها الشباب ويقولوا لي: "باسل أنت طب حلوة. بيعطيش الطعم؟" باقول لهم: "لأ، بدي يعني بشرطك إنه يعطي طعم المادة اللي أنا حطيتها أو خلّينا نقول الشغلتين اللي أنا حطيتهم." هذا بتضيف شغلة أو نكهة للبن إشي مش طبيعي. يعني أنا مثلًا على طبخة اللبن خلّينا نقول طنجرة لقسم مثلًا، كنت أستخدم مثلًا أحط كاسة طحينية، طحينية، هاي الطحينية هي اللي بتعطي الجمودة للبن وتضيع الطعم فيها، وكنت عشان أعطي طعم اللبن الصحيح للأكل كنت أستخدم على رأس المعلقة اللي هو بودرة الحلبة، الحلبة. هلّأ في ناس ما كنتش أحكي لهم عن الحلبة، بييجي يقول لك أنا ما باحبهاش ومش زاكية وكذا، كنت أحط معلقة حلبة مثلًا على الطبخة يعطي طعم اللبن اللي برّا. يعني حتى في طباخ في السجن شاطر باعرفه من قسم تاني، أجى على القسم بيقول لي: "باسل نكهتك في اللبن إشي تاني." باشتغل باللبن أنا، باسويها. هلّأ في ناس مثلًا بيستخدموا الحليب، الحليب بيفقس، مش بتعرف كيف بصير طبقة المَيّة إمم. وطبقة هذا، اللبن ما كانش يفقس، كان يضلوا لتاني يوم وكذا وأمور زي هيك. طبخة اللبن، يوم طبخة اللبن هاي قصة، بدك واحد يضله بس يحرّك، بدك ساعتين ل3 يحرّك، تعرف لا غازات ولا في شي كلّه بلاطات كهربائية، ويعني بتمشّي يا دوب بتمشّي، كنت أحط على الطنجرة الكبيرة تحتيها 4 بلاطات عشان مثلًا بتعِل هاي. قال بتعِل يعني. أنا بتعِل. لمّا كنت أنادي واحد يقول لي: "بس مشان الله ما تقوليش حرّك لبن." تعرف معلقة كبيرة هيك أخلّيه بس يحرّك زي الختارية ويمشي. فباقول له: "يعني أنت المفروض إنّك خلص." يعني هاي الشغلات كانت زي ما حكيت لك مش متوفرة. مثلًا أنا حكيت لك القطايف من الشعرية، الكنافة. طب ثانية اتفضل. معلش، غير قضية البلاطة، شو في كمان أدوات بالمطبخ مش موجودة أو موجودة غيرها؟ يعني أنتِ بتقول لي البلاطة، أنا بس أشوف في دار حدا في البلاطة هاي، بلاطة الكهربا، باعرف إنه هو مش طباخ شرس أو هي مش طباخة شرسة يعني، بيطبخوش زاكي. أيوه، أيوه. شو هلأ في كمان أشياء تانية جوا السجن مش موجودة، أدوات طبخ؟ طبعًا إحنا بنحكي على السكاكين، السكينة مش موجودة. هلأ أنت شو بنسوي إحنا، بنروح بنقص صاجة أو حديدة
أو خلّينا نقول علبة تونة. هلأ شو متوفّر عندك؟ هلأ إحنا كنّا مثلًا إمم. نوفّر شغلة ونقص، مثلًا يجينا مثلًا خلّينا نقول غطاية طنجرة خلّينا نقول مندقدقها بحديد في كذا، بنقصقصها وبنسويها سكينة. طبعًا ممنوع بالسجن، يعني أنت تحط سكينة أو يجيب لك سكينة ممنوع بالمرّة. السكينة إمم. كانت مش متوفرة. ن البهارات مش كل شي متوفّر زي برّا. تدخل على بتشتري شو أنت اللي بدك إياه. بتطلب والّا في بهارات أساسية بس هم اللي بيدخلوا لك إياها وأنت لأ، بتدبّر حالك بس فيهم؟ بس الأساسية اللي بيدخلوها هون في الكانتين بس. شو كانوا يعني يدخّلوا؟ كانوا يدخلوا مثلًا اللي هو خلّينا نقول الكركم، الملح طبعًا أساسي. خلّينا نقول البهار اللي بسموه على إيش، اللي هو للشوي، نوع بهار للشوي للدجاج. وكانوا يدخلوا خلّينا نقول كمون، عُصفر حكينا. شو كمان كان، أشياء بسيطة يعني مش هالبهارات، مثلًا بهار خشن اللي هو لطبخ اللحمة، إمم. تعرف لزنخة اللحمة وأمور زي هيك. وكانوا يجيبوا كمان خلّينا نقول شو في كمان، في بهارات خفيفة، الكزبرة المطحونة قليل كانوا يجيبوها مش دايمًا. هلأ مش كل شي كان يتوفّر، مش كان كل شي يتوفّر السُمّاق مثلًا. يعني أيام كان يجينا السُمّاق طعمه زي الديزل، ما ينفعش للأكل، يخرّب الأكل. بغيّر نكهة الأكل كليًا. هلأ البهارات مش متوفرة كلّها، برّا بتروّح بتشوف البهارات بتاخد الأطعام. يعني حكيت لك إياها إنه جوّا بنحاول بالإمكانيات الموجودة إنه نوفّر الطعم والنكهة اللي زي برّا بالضبط. أوكي. طيب شو الطبخ المفضل أو هذا اللي هي الطبخات الأساسية في عند الأسرة؟ عند الأسرة طبعًا بيحبّوا المقلوبة كتير، طبعًا مقلوبتي يعني بيحبوها كتير. المنسف، منسف عُرس لمّا يصير منسف. يعني كان في مجموعة شباب بيقولوا لنا بس إحنا 12 أو 13 واحد ييجوا يقولوا لي بس إحنا ما بناكلش في المعلقة، إحنا بدنا الدحمس تعرف. بيحبوا الدحمس. تعرف سواحري من جبل مكبّر من بيقولوا لي بس إحنا بدنا الدحمس بدك تضبّط لنا إشي مرتّب. طبعًا أنا أسوي لهم بتعرف أفرد لهم خبز، أفرد لهم بتعرف أسكّب اللبن، طبقة رز، كمان طبقة لحمة، كمان طبقة رز. بتعرف أضبّط لهم صدر اللي لمّا ياكلوا يحسّوا في اللسامة بتعرف. ويسكبوا لبن. بس أنا كنت أسوي لهم لبن يحبّوا اللبن بزيادة. يعني في شباب يقول لك بس إحنا بكفّيناش مثلًا زبدية لبن، خلّينا نقول هيك اللي بيطلع لي أو حصته بتعرف. باقول لك لأ أنا بدي كمان، أزيد لهم. يعني مثلًا بتعرف أول حتى الرز، في ناس مثلًا بييجي بيقول لي بس إحنا بكفّيناش مثلًا خلّينا نقول كيلو رز. بتعرف أكياس بييجي، بتقدر تحط لنا كمان نُص كيلو. في ناس أكّيلة، في ناس بتاكلش. فكان في عندي محدد مجموعات، كل مجموعة باعرف قديش بدها الكم اللي ما ينكبّش ولا يزيد ولا ينقص عليهم الأكل. هاي الأمور كنا يعني نعملها. هلأ الأكلات زي ما حكيت لك المحببة اللي هي المقلوبة ال هدول ممكن تعملهم، يعني في إمكانية دايمًا تعملهم. دائمًا. هلأ مثلًا مقلوب. طب واللحم كيف المقلوبة كان شو يعني أنت كنت تسوي المناسف على لحم والّا على دجاج؟ لأ أكتر إشي على لحم بس. آه. لحم متوفّر. هلأ اللحم اللي بتجيبه الإدارة طبعًا ما باستخدمه للمنسف. باحس فيه نكهة الزنخة، بس أنا باضيّعها الزنخة. يعني كتير شباب رجعوا ياكلوا لحمة بيقولوا لي بس بتضيّع الزنخة. في طريقة كتير حلوة إني باضيّع الزنخة، هاي علّمتهم إياها طبعًا. يعني في ناس مثلًا بيحطّوا بهارات، بيحطّوا كذا، بيضيعوش ريحة الزنخة. أنا قُلت لهم شغلة واحدة، ضيفوا بس نوع بهار خفيف بتوفّر. أو خلّينا نقول مش دايمًا، اللي هو كنا مثلًا أحط مثلًا معلقة قرفة. قرفة هاي بتضيّع زنخة اللحمة كاملة. يعني ما بيضل فيها ريحة. خلّينا نقول الفلفل الأسود، لو حطيت بصلة مثلًا، لو حطيت أي إشي في الورق الغار مش متوفّر عندنا، عشان يضيّع ريحة الزنخة. هلّأ كنت أمّا أحطها على جنب ما استخدمهاش للمنسف. كنا نشتري إحنا المشتريات الخارجية، إذا بتعرف عن هذا الموضوع. في إشي اسمه مشتريات خارجية، هذا على حساب الأسرة والوزارة، إنه بيجيبوا لنا مثلًا سمك، بيجيبوا لنا دجاج كامل، بيجيبوا لنا لحمة منيحة. يعني كويسة. هذا كله بيدخل إلنا على حسابنا الشخصي طبعًا، على حساب الوزارة. واللي بتوفره الإدارة مش هالإشي، يعني قطعة الدجاج صغيرة، قطعة اللحمة صغيرة،
آآ الحبش مثلًا صغيرة، إحنا بنوفّر اللحوم من برّا أكتر إشي من برّا. إمم، طبعًا إمم، إمم. السلمون كمان، السلمون مش متوفّر اليوم، يعني أنا بياكل سلمون كنت لمّا ناكل السلمون شهري طبعًا، كل شهر أجيب وجبة، أنا أوصّي شو بدي بالضبط، لإنه كان كطباخ لازم أنا أعرف شو بدي أوصّي من الإدارة. فمثلًا أوصّي السلمون مثلًا خلّينا نقول 50 كيلو، دجاج مثلًا 200 كيلو، كل هذا هو الطلبية اللي أنا محددت لي بس من الإدارة، هيك بيحددوا لي كم من كيلو أجيب. إمم. فمثلًا يوم السمك السلمون، وهو يوم سمك السلمون هذا إشي حفلة يعني بالنسبة للأسرة، يعرفوا إنه في سلمون الكل بصير يعني بيحاول إنه ما ياكلش طول النهار عشان ياكل سلمون. فكنت أضبط لهم طريقة السلمون يعني في أكتر من طريقة. خلّينا نقول الشاورما مثلًا، الحبش، خلّينا نرجع للحمة، كلحمة الإدارة كنت أطحنها في ماكينة، كانوا جابوا لنا ماكينة يدوية مُتعبة طبعًا، يعني حتى وقت ما بدي أطحن اللحمة بدي أجيب ال2 عضلنجية اللي يطحنوا معي، بدها قوة وبدها مروة. آآ اللهم صل على سيدنا محمد، كنا نطحنها أسوي فيها يا صواني كفتة، يا أعمل اللي هو كباب، ياكلوا شباب كباب، طريقة صواني هيك مع بطاطا، مع بصل، كلّه مشوي يعني شوي مشوي، مشوي. وهذا كله طبعًا على البلاطة. كلّه على البلاطة. هلأ البلاطة إلها طريقة عملت لها أكتر من مرّة طريقة شواية، يعني كيف يعني؟ مثلًا كيف؟ عندنا المَجاشات اللي بتيجي مستطيلة تبعة المطاعم، بيجيبوا لنا إياها، أوكي؟ هلأ عشان أخلق شواية، بتعرف الشواية البلاطة بدك تقلبها عكسي، تربطها بخيط أو سلك وتقلبها تصير تشوي فيها، يعني أنت ما بتطبخ عليها فوق، فهمت علي كيف؟ إنه آه. بنحط الأكل إحنا على البلاطة، بس لأ البلاطة بنعكسها وبصير الشوي عكسي. هذه طريقة أنا بتعرف لمّا بدي أشوي صينية هريسة أو صينية كنافة باقعد فيها 3 ساعات، بالذات الهريسة، بتعرف بدك تمشّي الصينية شوي، شوي على البلاطة. بس بس مع بدي ألاقي حل للموضوع وحل، رُحت جِبت مَجاش، آآ سويت له شو فتحتين على المقاش؟ شو المقاش أها، معلش؟ المَجاش إحنا حكيتها بالعبري، آه، اللي هو آه. عبارة عن صينية مستطيلة بيستخدموها للمطاعم للأكل، عرفت بتعرف عليك. بيحطوها stainless بتيجي مستطيلة وهيك رفيعة ومستطيلة بتيجي بيحطوا فيها الأكل ل للأكل عشان يحطوه مثلًا بالأفران أو في المكان اللي بيحطوا فيه للأكل. هلّأ هذا جِبته فتحت فتحة صغيرة هيك على قد البلاطة تدخل فيه، على الجهة التانية كمان إنه البلاطة تدخل فيه، وصرت نفسه سويته كشواية بتحطه على نفس المقاش وبتشغلهم، هلأ اللحم بيضلوا جوا، فهمت كيف؟ يعني أنا إمم. حاططهم في المقاش عكسي من فوق، خزقتهم وحطيتهم، هلأ المقاش بصير عكسي بتحطه على المقاش يعني مقاش عكس مقاش، اللي فوق بيكون مفتوح في بلاطات وتحت عادي اللي فيه الأكل، فالشوي بيشويه يعني بطريقة زي أكنك فرن، فهاي الطريقة ريحتني كتير، إنه كيف كشوي، يعني تشوي السمك، تشوي الصواني، الأكل، الأمور هاي. هلّأ مثلًا كنا نعمل رز مدخن، هلّأ الشباب كانوا لمّا أعمل رز مدخن يقولوا لي: "يا زلمة كيف بتسويه مدخن؟" هلّأ شو أسوي؟ أروح ألملم أشوف لي مشتاح برّا، مشتاح بتعرف تبعة هاي، إمم. أكسّر لي شوية خشب منّه وأحط على نفس البلاطة في طنجرة، في مصفاية أحط الرز وأحط الفحم أو الحطب في نفس الطنجرة، بتعرف بيولّع بدخن الرز وأنا باديره في مقاش كبير، بتعرف بدك هذه تسويها بجوز على 10 مرات أو 12 مرة عقبال ما تدخن كل الرز، كمية الرز اللي هو للأسرة، فكنت أعمل لهم نكهة حتى الأكل اللي هو خلّينا نقول الكبسة مع الدجاج مثلًا هيك حراق. مع مثلًا بدي أعمل رز بخاري، كل هالأمور كنت أعملها بطريقات الشباب يستغربوا منها، يقولوا لي: "أنت عقليتك مختلفة." أصل أنا حسّيتك بس بتحب الحلويات أكتر من الموالح، من الطبخ. الحلويات هذا عالم تاني الحلويات، أنت بس شو يعني بتحب الأول أكثر؟ لا بتحب الحلو؟
والله الحلو باحبه. الحلو باحبه. الحلو زي ما حكيت لك يعني بيجوز في عندي كان بافرجيك طريقة الشغل أو مثلًا كيف كنا نشتغلها. اسمع الشغلة مش سهلة، لأن أنت لمّا نطبخ أو نعمل حلو ل100 أو 120 واحد كقسم مثلًا، مش سهلة. يعني تيجي تحضّر هاي الأمور مش سهلة بالمرّة، يعني إحنا مش متوفّر عندنا إشي اسمه طحين. طَب أنا كنت أعمل مثلًا معجّنات، سبانخ، معجّنات لحمة، سفيحة، بيتزا. طَب هاي العجينة من وين؟ فيش طحين. فيش طحين بالمرّة، كنّا نعمل بيتزا. يعني تخيّل أنت تعمل معجّنات البيتزا، تعمل معجّنات السبانخ، اللحمة، هاي ما كانش حدا يعملها. يعني مستحيل حدا يعملها. ليش؟ أول شي بدها وقت، بدها شغل، بدها جهد كبير، وبدها مش 1 و2 يشتغلوا فيها. بدي هذا يعني أنا باهوت مثلًا أخوي كتير يساعدني، كمان شباب مثلًا يساعدوني إنه المعجنات بدك تحسب لكل واحد خلّينا نقول من 6 ل7 حبّات، في 100 واحد تخيّل، بدك تعمل حوالي 700 ل800 حبّة سفيحة. وهذه بدها فرن، وبدها رق، وبدها طبخ، وبدها شوي. إشي مش سهل بالمرّة. فهاي الشواية أول شي ساعدتني بكتير شغلات. إمم. الطحين أو خلّينا نقول الطحين من إيش كنّا نوفره؟ كنّا نوفره كنت أعجن السميد. سميد الناعم، بتجيبه الإدارة، كنت أعجنه في طريقة وأضلني أعجن فيه أحوله لطحين، أحوله لعجينة. يعني تصير عجين فعلًا زي عجنة برّا. يعني ييجوا الشباب بيقولوا لي يعني كيف تحوّل؟ أنا كنت أعجنه بزيادة عشان أدوّب يدوب معي الحبّات أو هاي السميد ويصير زي العجين بالضبط، يعني ما يختلف عن برّا بالمرّة. يعني ييجي واحد يقول لي مثلًا: "يا زلمة أنت من وين جايب الطحين؟" أضحك أقول له: "هذا سميد." تعرف صارت الشغلة إنه آآ إنه تعلّمها. يعني بدك تعمل شغلة. طبعًا هذه الشغلات جرّبتها. أنا عِشت بغرفة خلّينا نقول، ما كانش طبيخ عام. فكنت هاي الشغلات أجربها دايمًا بغرفة على مستوى صغير، بغرفة، العجين، الكذا، الأمور هاي. لمّا سلّموني المطبخ بعد هيك فترة، صرت أشتغل في المطبخ وكذا، تعرف كل هاي الأمور أطبّقها على الواقع. من ناحية كيف تعمل القطايف، تحوّل مثلًا شعرية خلّينا نقول عجينة القطايف، كيف تعمل السميد نفسه تحوّله مثلًا لعجينة تسوي فيها معجنات، آآ حلويات. حتى العجينة هي كنت أستخدمها حلويات. يعني أسوي نوع عجينة اللي مثلًا بقرفة، بجوز، تعجنها، تسويها، تفردها، تدهنها وتلفها زي طريقة العجود أو خلّينا نقول العجود اللي بنشتريه من المحلات. كعك آه. بالضبط. طيب أنا اللي سمعته إنه الكنافة هي عبارة عن مشروع. مشروع كتير مشروع، كتير، يعني كتير مش مشروع. تجميع المكونات أول إشي قبل ما توصل للمطبخ بتلمّوا خبز أيوه. على مدار أيام صح؟ صحيح. هلأ هذا هتكون الخبز. القصة من طقطق. أيوه، خلّينا نبلّش إحنا بالخبز. بس أنا طبعًا بالسجن ريّحتهم وجددت الموضوع بس بتغلّب أكتر. بس أنت بس هون عمّالي أنا سويت العجنة اللي هي تبعة الكنافة اللي برّا. يعني كيف الكنافة برّا هاي الناعمة نفس برّا عملتها. هلأ نرجع لقصة الخبز. الخبز طبعًا مش أي خبز. في خبز بيكون خلّينا نقول أبيض ولسه فيه عجين. يعني مش نقول مستوي وناشف. ممنوع يكون إنه ناشف على الآخر. لازم يكون خلّينا نقول تاني يوم نشتغل فيه، مش بأول يوم بييجي لنا خبز تاني يوم. إمم. طبعًا في مبرشة. كنا المبرشة اللي بنبرش فيها البطاطا أو البصل هي نفسها. بتمسك الخبزة بتلفها كماجة بتلفها. تخيّل أنت. يعني ليش باقول لك قصّة. كل إشي قصّة عندنا في السجن، وكل إشي له حكاية وكيف طريقة وشغل. هلأ الكل مش ما في حدا بيسوي قليل لمّا يسوي كنافة، لإنه بيتغلبوا كتير الشباب. المهم تمسك الخبزة نفسها، تيجي على المبرشة على المحل الناعم، بتضلّك تبرش، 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 تبرش لمّا تصل أصابعك. أيام الواحد بيبرش أصابعه من كتر ما بيبرش الخبزة. أول واحدة، تاني واحدة، بتعرف بتسوي كمية. هلأ وين النكشة لسه. هذه الكمية مش كلها بتروح، بدك تجيب كمان نصفاية، بدك تصفّي، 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 بدك تطلع الناعم ناعم. الخشن هذا بينكب، يعني نُص الكمية بتروح كبب. بدك أنت الناعم ناعم، ناعم. هذا الناعم اللي بدنا إياه. طبعًا
خلّصت برش، كل شي تمام. هلأ في ناس بيستخدموا حكيت لك بيستخدموا الجبنة الصفرا، هلأ إحنا طبعًا هي الجبنة الصفرا الأساسية اللي بتخلّي تموت. الشباب كانوا يجيبوا الجبنة مثلًا. خلّينا نرجع لورا شوي على قصة العجينة كيف بنجهّزها. بنجيب مثلًا بعد ما نخلّص هاي برش الخبز، بنجيب طنجرة نحط فيها زبدة، زبدة عادية موجودة بالكانتين الزبدة. نحط الزبدة بنسيّحها شوية ونبلّش نحمّص فيها. نحمّص، نحمّص، نحمّص. هلأ أنا فترة من الفترات كان عندي صبغة، طريقة معيّنة جِبت صبغة حمرا وإشي مضبّط. بس بعدها فيش صبغة. تحط شوي صغيرة اللي هو كركم بس يعطي شوية صفار للخبز، يعني مش ال اللون، بس شوي عشان يغيّر الأبيض لأصفر. بتحمّص، بتحمّص، حمّصت كل شي تمام. بدك تجيب صدر، آآ تدهنه برضه زبدة. هلأ زي ما حكيت لك بنرجع لطريقة الجبنة. الجبنة كانوا يحطّوا مثلًا شرحات الجبنة الصفرا بتجيبها الإدارة، بصفطوا الشرحات، بعدين بحطّوا الخلطة عليها. هلأ أنا بطّلت هاي الشغلة. هلأ الشرحات ما بيدوبوا، ما بيدوبوا في الشوي، بنشوي بتحط قطر، لمّا تيجي تقسم بيطلع لك شرحات جبنة يعني مش مضبوطة. هلأ أنا لأ طوّرت أكتر. الجبنة برشتها. باجيب لأ، في ناس بيبرشوها، في ناس آه. بيبرشوها وجرّبتها برش. كمان جرّبتها برش برضه نفس الإشي. فيها مشكلة إنه كيف بتبرد بتعاود تجمد. إمم. هلأ لأ أنا لقيت طريقة لو ضلت لتاني يوم ما بتجمد ولا بتسوي. طبعًا باجيب كل الجبنة بافتحها، باحطها مثلًا في طنجرة أو في جاط، بادير عليها مَي سخنة. باسخّن مَي سخنة بالكُمكُم، بادير عليها كُمكُم أو تنين، باضلني أخلط فيها، أخلط فيها. هلّأ بتصير هي نفسها لزجة، بتصير سائلة. تخيّل أنت بتصير سائلة، بتبطّل جبنة إمم. جامدة بتصير إمم. سائلة. آآ هلّأ هادي كبداية. بعدها بفترة بدنا ندخّل طعم الجبنة، صرنا نجيب الكوتج، يجيبوا لنا شو كوتج. الcottage؟ الكوتج نوع لبنة اللي فيها الحبل الصغير إذا بتعرفه، عارف إذا بتعرفه والّا لأ. نوع لبنة، اللبنة هاي في زي حب صغير بيكون زي جبنة صغيرة ناعمة فيه، بيكون زي جلول أو خلّينا نقول صغار بنفس الجبنة. هلأ إحنا كنا نجيب نصفاية نحطها نغسلها، تنزل كل اللبنة الطرية ويضل قلال. قلال يعني كل كاسة تقريبًا كوتج بهذا الحجم تطلع تقريبًا نُصها بس اللي هو الجبنة. هم بسموها كوتج وبسموها جبنة. هي جبنة عبارة عن جبنة بس قطع صغيرة، صغيرة، يعني يا دوب بتشوفها. طبعًا بدك تجيب لك كمية، أنت للصدر بدك حوالي 12 علبة. 12 علبة بتنضّفهم تطلع لك كمية بسيطة. هلأ خلال إنه أنا مسيّح الجبنة وباعجن فيها، بادير نفس الكوتج على الجبنة وباعجنها مع نفس الجبنة الصفرا والكوتج. باعجن، باعجن، باعجن تجمد. تت تتحوّل من صفرا لبيضا. إمم. تخيّل؟ إمم. بتبطّل تمُط يعني إنها تنشف لمّا تبرد. هلّأ طبعًا شو بتصير بتسيح. بتجيب صدر، أي صدر موجود يعني بيكون مناسب، تدهن زبدة، بارُش إشي بسيط من الخبز اللي أنا برشته، بارُش إشي بسيط. بعدين بافرد الجبنة عشان ما تلزقش الجبنة في إذا بدي أحطها مثلًا على بلاطة شوية أخليها سخنة، تبرش إشي خفيف. الطبقة التانية اللي هي الجبنة بتفردها بطريقة حلوة بتعبيها كلها. بعدين بتيجي في الخلطة، بتعرف بتحط أول طبقة بتضغط عليها بإيدك، كمان طبقة هي خفيفة بتضغط عليها لمّا تصل للطبقة اللي بدك إياها. هلأ هون الشغل طبعًا بعد ما طبّقتها وكل شي تمام، بدك تقلب البلاطة، تحمّيها وتبلّش تحط الصدر. بتعرف هون البلاطة خلّينا نقول والصدر هون، بدك تصير تلفّه شوي، شوي، وين بتحمّر بدك تلفّه، وين مش هاي بدك تلفّه لمّا تشويها كلّها. طبعًا بيقعد ساعة، ساعة ونُص وأنت بتشوي، مش سهلة يعني الشغلة. إمم. أها. هلأ القطر بيكون جاهز طبعًا. مكسّرات بتكون مجهّز مثلًا فستق حلبي، شو الموجود، لوز مثلًا، أي شي موجود بتطحنه وبتجهزه.
طبعًا هاد بدك تاكلها على السريع، وشو على السريع هو بتضلش أصلًا، يعني كيف بيشموا إنها خلّصت، هو كيف بيشموا إنها خلّصت، بيكونوا تعرف الأسير جوا بيكون على نار كيف بيقولوها هيك، كيف بتخلّص بضلوا فوق، بضلوا بجوز 5، 6 هيك بضلهم على راسي هيك فوق، هيك هُم يطلعوا علي إنه وين أنت بدها تخلص، كيف أنا باسكب القطر بتلاقي المعالق اشتغلت، يعني ما فيش مجال يعني، فباحكي طب لك يعني باسل هي. قُل لي تفضل. كيف هرّبت ال الصبغة؟ الصبغة في شباب بييجوا من سجن عوفر، سجن عوفر جهة رام الله، هلأ آه. سجن عوفر متوفّر غاز في المطبخ كل إشي من كربونة، من خميرة، طبعًا هاي كلها ممنوعة، من صبغة، من نوعيات بهارات مثلًا مش موجودة عندنا، مطبخ لأنه غاد مطبخ عام، مطبخ كبير اللي هو للضباط والسجانين يعني. ف فكانوا بتعرف في شباب يشتغلوا، بتعرف يجيبوا لهم كل مرّة علبة، كاسة، بتعرف يخبّوها كذا، فالصبغة هاي صحّت لي من واحد يعني حاططها في علبة، تخيّل أنت في إيش؟ في قطارة عيون، قطارة مفضّيها، منشّفها وحاطط جوّاتها، يعني عشان ما يمسكوهاش لإنه تعرف من سجن لسجن بتنمسك بتبهدل، شايف؟ فقعدت عندي فترة والله أستخدم منها شوي، تعرف بديش أشبّهها، بس كيف المخدرات، تحُط نتفة كده على الخلطة عشان تضلها لبعدها، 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 ف فتوفّرت عندي فترة طويلة، يعني حتى في يوم من الأيام الشباب في السجن الرفاق من الشعبية، في سجن جلبوع، بيحكوا لي باسل في عندهم مناسبة كانت، بتعرف أنا لمّا يكون عند واحد مناسبة باحب أفاجئه، كنت مسوي هالصدر لونه أحمر، تعرف شغل برّا، أخدته ورُحت عندهم على هاي، هلأ القسط لحقني كلّه، وين رايح في السدر، دخلت على الغرفة الغيادة قُلت للشباب سكروا الباب، اطرقوا الباب وراكم، بتعرف بسكّر بدك تفتحه من الإدارة، ف فدخلنا جوا اتفاجئوا، يعني حتى كان في شخص كبير بالعمر بُرغال من الشمال من الداخل، أول ما شاف السدر والشباب يعني كتير، طلعوا هيك فتحوا تمهم إنه شو حمرا أنتِ جايبها من برّا، شو مسوي كنافة من برّا؟ فانبسطوا وفرحوا، هاي شغلات كلها يعني تتدبّر، يعني كنت مثلًا خميرة مش موجودة، كربونة مش موجودة، أخلّيهم يجيبوا لي مثلًا من سجن تاني، يعني من سجن اللي هو أوفر. طب أنت بشو كنت تعِز حالك بعيدًا عن الطبخ لبرّا؟ من أي ناحية مثلًا، من ناحية أكل حلوة يعني آه، هيك من ناحية أكل حلو، يعني بتطبخ الطبخة وواضح فعليًا إنه كيف تنطبخ كيف بسفّوها فورًا، بس أنت كيف كنت تعِز حالك؟ شوف أنا مثلًا كنت طلعت طباخ أيام، يعني أنا مثلًا كنت أطبخ أخلّص وبتعرف بتنزّل الأكل عند مجموعتنا مثلًا ييجوا بس تعال كُل، أقول لهم ما بدي، دخل في خط، ثواني لا تمام شغّال. أها. ف ف فبييجي مثلًا بييجي شخص بيقول لي أها معك، مثلًا بييجي مثلًا خلّينا نقول الطبخ، هلأ أنا كطباخ مثلًا باجي بدي آكل، بيجيش إلي نِفس إني والله آكل، ما باعرفش آه. ليش، خلص بتلاقيني ما هو أنا أحكي لك شغلة، ما هو أنت طول ما بتطبخ بتعرف بضلك تتدوّق والله تاكل، قاعد بافكّر فيك أصلًا إنه أنت قاعد بتقول لي يعني أنت بدك ساعة بعدها، بدك نُص ساعة تروق تهدى عشان تاكل اللقمة على وتنبسط صحيح، فيها، بس بتكون صحيح، خلصت صح؟ ما هي بتكون خلصت ما بيكونش إشي جليل الجليات، بيكونوا جليل الجليات. لأ شوف أنا من نوعي كنت مثلًا الحلو فيّي مثلًا مش إنّي أوفّر، هلأ كان متوفّر كل إشي مثلًا في المطبخ، مثلًا كنت ألعب رياضة، أخلّص الرياضة أروح على المطبخ مثلًا أطلع لي هيك شافتين مثلًا استيكات مثلًا كذا، آكلهم أنا والشباب وكذا، طبعًا هذه من حصصنا يعني تعرف كل واحد له حصته، يعني ما باروح والله على القسم أو خلّينا نقول على المطبخ آخُد شو ما بدي، لأ هذه كانت حصص وأمانة كانت، يعني إنه كل واحد وحصته، هلأ يكون متوفّر عندنا أمور زي هيك وما أسألش، يعني حتى في شباب ييجوا يقولوا لي مثلًا احسب حسابنا مثلًا بعد الرياضة خلّينا نقول في أكلة معيّنة أو كذا، أو كذا، أقول لهم فيش مشكلة، يعني حياكم الله. هلأ الأكل زي ما حكيت لك زي بيقولوها
لعب الرياضة والأمور هاي كنت أحب أطبخ وآكل، أحب أطبخ وآكل، تعرف بده الجسم أكل، بده طاقة، بده كذا. فعندي الأكل كان مثلًا موضوع الطبخ زي هواية حُب إلها من مصغري، وخلص على كبر ضلت عندي وضلت أحب هاي الإشي يعني فيش مجال. أي واحد بيطلب منّي شغلة مثلًا باعمل له إياها. الحاجة مثلًا بتقول لي يمه عندنا عزيمة بدنا نعمل مثلًا جريشة وكذا وطبخة، أقول لها حياكِ الله. قبل يومين سويت مش ملفوف لِفت، محشي وضبّطته للحاجة. والله والله صحة وعافية. بتعرف هسه خطر لي شغلة بس كمان، إنه اتفضل. في صاحب مرة كان يطبخ يعني يسوي الكليات والهاد على نار هادية. هسا كنت أفكره إنه هو صاحب مزاج عالي، بس أنا بعدين اللي شفته هسه من اللي قاعد أنت بتقول إنه هو هيك تعود، يعني تعود النار أيوه، تكون واطي كتير أصلا، صح. والطبخة تقعد لها فترة طويلة، وفعلا طعمها بكون غير لما مثلا بدك تعمل كلاية لحمة وبندورة ولا إشي زي هيك، تقعد تخليها فترة طويلة على الأكل على النار. بس باسل كمان خطر لي شغلة وانتبهت لشغلة من الأسرى المحررين، في طبخات ما بيطيقوها، أها، يعني صحيح، بتكون صحيح. مربوطة بالسجن، بيطلعوا برّا عندهم إشي سلبي كتير ما بيطيقوهاش. أنتِ على مستوى شخصي أول إشي، شو الأكلات اللي بتاكلهاش من ورا تجربة السجن؟ شوف أنا الأكلات تقريبًا خلّينا نقول الأكل كلّه ما فيش إشي باحبّوش مثلًا. هلّأ في إشي مثلًا اللي هو باحبّوش، خلّينا نقول اللي ما حبيتوش حتى بالسجن، اللي هي الصيادية. الصيادية طبعًا إمم. مش على سمك هي، مش على سمك، صيادية على طونة، علبة طونة، تخيّل؟ هلّأ أنا ما كنتش أحب أطبخها بالمرّة، يعني إذا بدي أطبخها إذا باحس حالي معطونة، بس بجوز مرّة طبختها وبعدها قُلت مش راح أطبخها. الصيادية أنا من نوعي زي ما حكيت لك، باحبش أشم ريحة الزنخة في الأكل أو ريحة الأكل، باحب يكون له ريحة طيبة وكذا. هلأ الطونة قد ما يعملها واحد، أنا جرّبتها أكتر من مرّة يعني شباب يعملوها، قُلت والله غير أجرّبها، سويتها زاكية وطعمها زاكي وأمور زي هيك، بس كيف باقلب الطنجرة بتفيح ريحة إمم، الطونة. إمم، إمم، فشباب إمم. كتير شباب كتير ما بيحبها. شباب كتير ما بيحبوا الفاصوليا، اللي هي الخضرا أو البيضا، ما بيحبوها بالمرّة. ليه؟ في ن مش عارف، هيك طلع أنا مرّة حكيتها لشخص معيّن. مرّة باطبخ مقطوعة عندنا اللحمة مش متوفرة لحمة بنفس اليوم، فرُحت عملت مجدرة. مجدرة أنا باموت عليها مجدرة، مع راس بصل بتعرف وزيتون وسلطة، بكيف على إشي اسمه مجدرة أنا. فالشاب بيسألني في المطبخ بيقول لي: "شو طابخ؟" فاستغفر الله العظيم هو عنده لكنة، فباقول له: "مجدرة." قال لي: مددرة؟" هلأ أنا صرت أضحك ومسكتها عليه مددرة. برضه ما بيحبوش المجدرة. أوكي، ما بيحبوا المجدرة. الفاصوليا باعرفش ناس من طبيعتهم من برّا ما بيحبوها، ما باعرف. يعني أكلات كتيرة في ناس مثلًا بتحبش اللحمة، بتحبش اللحمة. خلّينا نقول باوفّر لهم دجاجة محل اللحمة، يعني أنت بتاكلش إمم. لحمة باعطيك دجاجة. خلص الأشخاص شغلات حلوة. هلأ في شباب مثلًا بيجيبوا لي مثلًا والله بس باكلش هاي الطبخة، بتعرف بانكش عليه راسه وباحكي له هاي الكانتينا غاد روح اشتري لك علبة تونة وسلّك حالك فيها. إيش أعمل له يعني؟ يعني طلع الطبخ بالسجن طلع هون مش بوفيه مفتوح، فبدك تطبخ لل100 لل120 شخص موجودين بالقسم نفس الطبخة. يعني باقدر مثلًا هلأ بس في كمان شغلة كانوا يحبوها أشخاص مني، إنه والله في شخص مثلًا كبير بالعمر ومريض ما بياكلش اللحمة، بياكلش كذا، بياكلش مثلًا أكل فيش فيها بهارات. بيحبش مثلًا الأكل يكون فيها مقالي. كنت أوفّر له إياها، أروح أضبّط له طنجرة هيك صغيرة على قدّه وأعمل له إياها. مثلًا الناس مثلًا تخيّل أنت مجموعة مثلًا ما كانتش تحب بقدونس أحطّه على وجه المنسف، يقول لي: "باسل تحط ليش على المنسف بقدونس؟" أقول له: "حاضر." في ناس مثلًا ما بيحبوش اللحمة تكون مثلًا على الرز. يعني طلع أنت هون مع 120 عقلية، 100 ل120 واحد عقلية، كل واحد عقلية بتختلف. وكل واحد إنه بييجي مثلًا بيطلب، يعني ما بيستسلموا لإنه في إشي جماعي خلاص؟ هلأ هون كل شيء جماعي، بس الإشي الخاص خلّينا نقول في ناس مثلًا بييجوا بيطلبوا باستحياء، يعني إنه اعمل لي معروف إذا في مجال توفّر لي مثلًا شقفة دجاجة مثلًا بدل اللحمة، أقول له حاضر، فيش عندي مشكلة.
يعني ختيارية إمم. مثلًا أو الكبار بالعمر، في مرضى زي ما حكيت لك اللي معه ضغط، معه سُكّري، معه بياكلش كذا وبهارات مثلًا عنده مشكلة في المعدة، فكنت أوفّر له زي ما حكيت لك، أوفّر له، أحكي له حاضر أعمل له، مش إنه والله أقول له هذا الموجود أو هذا لأ، كنت مثلًا مميّز في موضوع إنه الكل لازم ياكل والكل لازم يشبع، مش إنه والله حدا ما بياكلش. في ناس مثلًا شو يقول لي بس حابب مثلًا أعمل يوم طبخة تانية، مثلًا أجانا دجاج أوكي، مثلًا واحد بيقول لي بس أنا اليوم بدي أعمل إشي تاني، هلأ الشاب بدك تعمل إشي تاني ماشي باعطيك تعمل أنت في إيدك، أنا ما باعمل كمان طبخة لكمان واحد، ليش؟ أنا باقول لك ليش، لإنه بدك تعوّد الناس، فصعب إنك تسوي مثلًا خلينا نقول 10 طبخات مشكّلات، هذا قسم في عندك وقت فترة زمنية الأكل بياخد وقت كتير، أنت بتشتغل على بلاطات، يعني البلاطة لمّا إمم. تحطها إمم. يا دوب صعبة. كتير صعبة، مش زي غازات والله طبخة بتنزل بنُص ساعة، بساعة بتنزل أزعم طبخة، لأ كنا نعاني من موضوع البلاطات، وكمان موضوع البلاطات مشكلة إنه حوّلناهم على البلاطة هذي بتفصل، كيف بتفصل؟ تحمى شوية وبتفصل، تحمى شوي وتفصل، هذا الحكي بينفعش معنا، عملت رز، عملت طبخة، بخرب، هلا كنا نعملها بطريقة نفك سلاك، نقيم فيوز، نحوّلها direct شو يعني إنها تضلها شغالة على طول ما تطفي إلا لمّا تسحبها من الكهربا، فهمت كيف؟ إنها تضلها شغالة على طول ما تفصل بالمرّة، هلأ هذا برضه بتسوي جهد للبلاطة وبتخرب، بيخربوا كتير بلاطات، بيستهلك كتير بلاطات مش زي الغازات، الطبخ عليهم بطيء كتير، بياخد وقت، يعني أنت بدك تطبخ مثلًا خلّينا نقول عندي كان 18 مجموعة في القسم أو 17 طَب عندك بدك 17 طنجرة. هذا إذا بدك إمم. تطبخ إمم. مثلًا رز، 17 طنجرة رز و17 طنجرة يخني، طب وين أنت بدك تخلّصهم أو وين أنت بدك تجهّزهم وين أنت؟ كنت أشغّل تقريبًا 15 بلاطة، 16 بلاطة، يعني أشغّلهم في المطبخ واشتغل عليهم مرّة واحدة. طيب قُل لي كان متاح لك تطبخ بأي وقت بدك إياه؟ أنت قاعد بتحكي على ساعات طويلة، كل شي 3 ساعات و4 ساعات و5 ساعات، هدول يوم. أكيد، ما هو أنتم كيف كان نبلّش كيف الترتيب، كيف الجدول؟ تمام. هلأ مثلًا اللي هو الفترة الصباحية بتعرف الكل لازم يكون صاحي مثلًا جاهز أموره على 09:00 09:30 اللي عنده جلسات بيروح على جلسات، اللي عنده كذا بيروح على جلساته، على ال10:00 بينزل الفطور، طبعًا اللي بده ينزل على الفطور يجهّز بده يصحى من الصبح بدري، تخيّل أنت بده يصحى زي كأنه طالع إمم. على على شغله على ورشة، على ال10:00 لازم يكون جاهز وكل شي تمام، هلأ كيف بيخلّص؟ بيجلوا الشباب هلأ أنا بافوت دغري على المطبخ، بابلش أجهّز تحضيرات للعشا، طبعًا في مجموعة الصبح اللي هم بيجهّزوا يعني أنت الفطور بتحكي على وجبتين أساسيات. أكيد لازم. لأ قصدي وجبتين، أنت بتحكي على الفطور الصبح وبعدين بتبلش تحضّر للعشا. للعشا بالضبط. أنا عندي ميعاد طبعًا يعني أنت بتحكي عمالك يعني كيف بابلش مثلًا خلّينا نقول على 12:00 بنجهّز أمورنا، بنصلّي، بنقعد نجهّز أمورنا، إذا في لحمة مثلًا أو مش لحمة تجهيز على طول باحط اللحمة بدري، لأنها بدها وقت 4 ساعات ل5 ساعات بدها تستوي اللحمة، اللحمة مش طبيعية يعني حسيتها لحمة ديناصور والّا لحمة فيل من كتر ما هي بتاخد وقت يعني من الشغل. إمم. طبعًا هذه إلها قصة كمان اللحمة كيف بنستويها، كيف بنعملها، إنه إلها طريقة برضه تستويها منيح وهيك. هلأ الطبخ زي ما حكيت لك بياخد وقت كتير، يعني أنا ما بالحق مثلًا أجهّز الأكل هي صار الساعة 15:00 16:00 يعني مش ضايل للمغرب كتير، أوكي، آآ باحط بالفرن، في عندنا فرن كبير مثلًا بتحط الطناجر اللي يضل سخن، لو قعدوا كمان ساعة ساعتين، قبل المغرب بنخلّص صلاة باروح على المطبخ، طبعًا المطبخ ما بفوتوا كلّه مرّة واحدة الشباب، عندي مطبخ برّا خارجي هيك للقسم، بييجي واحد، واحد بوقف على الباب بصُف طبعًا في دور، في صفّة بدك تصُف كل واحد بياخد طنجرته، كل طنجرة مثلًا في مجموعات مثلًا 5 في مجموعات 6 في مجموعات 4 طبعًا أنا باكون حاطط قطع اللحمة على هوى عدد الشباب، ما باقدر أحط له زيادة لإنه هذه إمم. زي ما قُلت لك قصص. فباكون مرقّم الطناجر، مثلًا مجموعة 1 هي مجموعتك، اتفضل، مجموعة 2 مجموعة 3 كل هاي الأمور، إنه كل واحد مجموعته بياخد طنجرته والكم الرز اللي هو طلبه، مثلًا بده كيلو، بده كيلو وكاسة مثلًا، كيلو ونص، بتعرف حكيت لك إنه كل واحد
على هوا الأكل طب البطين اللي باكل كتير شو بيساوي بحاله بالحالة هاي؟ كيف، كيف؟ الحدا اللي باكل كتير أها. شو بيساوي بحاله؟ اللي بياكل كتير طلع هو في ناس أشخاص يا زلمة مش طبيعية، يعني أنا واحد منهم في أكل من واحد بيفوتوش من الباب، يعني تيجي تقول لي نُص كيلو رز بده يكفّيه والّا قطعة لحمة، يعني في أشخاص في السجن أنا باذكر في جلبوع أشخاص واحد حوالي وزنه 190 كيلو، 200 كيلو، طب ضخام ما هذا شاء من وين الله. من وين كان يجيب إذا أنت فعليًا حاطط له قطعة واحدة لحمة شو بده يساوي بحاله؟ تمام، على هذا من الإدارة نفسها بيقدّم طلب للإدارة إنه أنا الأكل اللي أنتم بتجيبوا لي إياه ما بيكفّيني، فبيعطوه تصريح أو خلّينا نقول مش تصريح اللي هو إنه يشتري من المشتريات الخارجية يشتري زيادة لحمة، يعني تجيه حصّة لحمة من برّا وبيحطها كل ما بده منها إشي باطبخ منها، يعني بيزيد القطع منه، لإنه إحنا زي ما حكيت لك هذا قطع متوفرة من الإدارة أو منا محدودة إحنا آه. بنجيبها، محدودة إمم. يعني إحنا ما بنقدر مثلًا والله آجي أعطي لواحد خلّينا نقول قطعتين دجاج أو 3 لأ أنا هيك باخد حصة غيري، أمّا إذا في إمكانية مثلًا متوفر عندي بالتلاجة زيادات أو خلّينا نقول بتعرف مثلًا قسم بيروحوا بوسطة بينقص 2، 3، 5 فبازيد قطعهم، باخلّيهم على جنب لهذه الأمور إنه بصير أي خلل عندي من ناحية هون الأسير بس لازم يكون معه مصاري أو هو بخير أو عنده يعني مصاري من برّا عشان يعرف يعمل هاي العملة، صح؟ أكيد أنتِ هون آه. عندنا اللي هي مثلًا إحنا بندخّل اللي هو مصاري للكانتينا عن طريق إمم. الأهل، المصاري هاي طبعًا أنت بدك تحوّلها للكانتينا، وعن طريق الكانتينا إنه بيصير مشتريات خارجية أنت عن طريق الإدارة بتجيب لك إياها، شو طلبيتك، طبعًا ما بيجيبوا لك إياها على القسم، لأ في عندهم مطبخ عام كل يوم أنتِ بتوصّي شو اللي بدّك إياه، مثلًا 2 عندنا مثلًا خلّينا نقول دجاج، 3 عندنا مثلًا لحمة، ال4 عندنا مثلًا حبش، خلّينا نقول الصدر الحبش، طبعًا أنا باكون معطيهم اللي هو البرنامج إنه شو كل يوم تجيبوا لي أكل، أو شو تجيبوا لي اللحوم، ف فهيك كانت الموضوع ماشي، مثلًا شاب بده زيادة إذا متوفّر عندي باعطيه. أمّا إذا مش متوفّر باقول له خلاص يعني هذا الموجود يعني، بس أكوي. أكتر الأوقات كان يكون متواجد يعني. طيب باسل أنتِ عندك طفت الكاميرا أو شايف، إجا لك تليفون؟ إجا تليفون وراح بس طفت تكنسله بس أو الكاميرا طفت الكاميرا من لجنب عندي والله، بس إذا بترجعه مرّة تاني. طفت الكاميرا عندي، تمام. طيب هات قُل لي ملف رمضان شو وضعه؟ إذا أنتِ بالقصص هذه كلّياتها يعني باظن بتجهّزوا السحور وبعدين بتبلشوا تحضّروا الفطور. طبعًا، هلأ شوف إحنا كطبيعة بتعرف أنا مثلًا عيّدت خصوصي من شغلي عشان رمضان، يعني أنا فترة السجن وفترة الترويحة، يعني من معدل 15 سنة ما باشتغل في رمضان خلّينا نقول وما باحبش الشغل برمضان، خلص باحسّه راحة وباحب إنه أعمل جو لرمضان من ناحية يعني مثلًا إذا بدي أشتغل بتعرف بدك تروّح ما فيش مجال إنك تجهّز للفطور أو كذا، بدك تنام بدري، بجوز تتسحّر أو أيام بجوز ما تصحاش على السحور، فهمت كيف؟ هلأ الموضوع هون كيف، إحنا زي ما حكيت لك جهّز السحور شغلات بسيطة، أنا طبيعتي باكلش كتير على السحور، باحب أنام خفيف زي ما بيقولوها، بنجهّز السحور، تعرف الموجود من حلاوة، من جبنة، من بيض سلق، بيض قلي، من كل شو متوفّر، مع كاسة شاي طبعًا، يعني فيش مجال لازم تنهيها بكاسة شاي، ف بتكمّل، هلّأ بتعرف الواحد بيحط راسه وبينام أو مثلًا اللي بده يشتغل بيشتغل بيطلع على الشغل، هلّأ خلّينا نقول العصر قبل العصر بشوية إذا أكلة سريعة نجهّزها، إذا أكلة مثلًا أيام مثلًا بيكون عندنا أكل من قبل بيوم، بنكون مش ماكلين كتير، فخلص بنسخّنها ونعملها، بس الأكل مثلًا تجهيز الأكل بيكونش بهالصعوبة كتير، اليوم أنت مفهوم. عارف اليوم بس هذا متوفّر اليوم برّا، هذا برّا برّا، وجوّا السجن. لا برّا جوا السجن قُلت كنت لك تشتغل أنت برمضان والّا تعتذر؟ لا والله كنت أشتغل، والله كنت أنجبر يعني حتى موضوع السحور بالسجن يعني أكتر الأوقات لازم أنا أقوم على الموضوع، لأنه السحور
بدك تجهّز شغلات غير عن الفطور خلّينا نقول، وبدك تجهّز لهم يكون كل شي سخن، تنزّل لهم إياه، بتعرف الطقس بيكون بارد أو خلّينا نقول أكل بيبرد مثلًا بيض، بتقدرش تعطيهم إياه بيض بارد أو مقلي بارد، نفس الشيء السلق أو خلّينا نقول مثلًا قلاية بندورة بنعمل لهم مثلًا، لازم تكون سخنة تعرف ياكلها وهيك، شغلات كتيرة بنكون نجهّزها، يعني في تحضيرات كمان قبل للسحور مثلًا، بنكون مجهّزين إشي بالنهار للسحور عشان ما يتغلّبوش ما ياخدوش وقت، لإنه حكيت لك بيكون في وقت قصير للموضوع، هلأ في أقسام مفتوحة، اللي هو مثلًا الخيام بتكون مفتوحة، تشتغل براحتك وأنت ما بدك، ال الكرفانات لأ، في وقت محصور، عندك وقت محصور من الساعة كذا للساعة كذا، بدك تخلّص وتنضب بالغرف، مثلًا هذا السحور خلّينا نقول، والسحور والفطور كمان نفس الشيء، في مثلًا لحد ساعة معيّنة بعدين بدك تفوت على الغرف، بدك تفطر، بدك تصلّي وكذا، بتاخد أغراضك بعدين بتفوت على الغرف، بالغرف بالغرف أكتر الأوقات خلص أنت بغرفة محشور، يعني هون بتتسحّر في الغرفة، آآ بتفطر في الغرفة، طبيخ وكل شي بالغرفة، بس اليوم الجديد من فترة يعني طبعًا هذا قبل ما أروّح بفترة بلشوا يعملوا مطابخ عامة للأقسام، ليش صاروا الشباب يعانوا من موضوع الطبخ في الغرف، تعرف من ناحية الريحة، من ناحية الحَر، البلاطة بتسوي حَم في الغرفة إشي مش طبيعي، يعني بتعطي حَر إمم، في الغرفة إمم، بضل معطي إمم. حَر. يعني حتى في الغرف كنا نعمل الأكل ونطفي البلاطة قبل بساعة ساعتين ما إنه يدخل، ليش؟ بيخفي الحَم وبتروح الحَم من الغرفة والبلاطة وأمور زي هيك، على هذه الشغلات كنا نعاني منها، لمّا عملوا مطابخ عامة إنه يطبخ الواحد برّا، بيجهزوا لنا طاولات، بيجهزوا لنا خلّينا نقول فرن هذا التسخين، التلاجات، لكل هاي الأمور، يكون كل شي جاهز يعني. فزي ما حكيت لك في رمضان مثلًا في السجن كيف بتخلّص مثلًا السحور بتقوم السحور طبعًا أنا باجهّز فطوري دايمًا كنت بدري، يعني أصحى بدري أخلّص فطوري بدري أحطّه بالفرن، الفرن هذا باخلّيه حامي لو قعد نهار كامل بضل الأكل سخن ومرتّب وطازة وفيش فيه مشكلة، وعند المغرب مثلًا باروح باتحمّم باقعد شوية باقرأ قرآن باحط راسي وبانام، بعدين باقوم قبل المغرب بابلش تعرف تحضيرات، تجهيزات وتوزيع، وبعد صلاة المغرب على طول بانزّل الأكل، يعني سريع، يعني في تجهيزات، رمضان غير عن الأيام العادية، أيام عادية في عندك وقت عندك كذا، بس رمضان تعرف محصور بدك تجهّز كل شي لأنه كمان حكيت لك بياخد وقت، يعني 4، 5 ساعات بالراحة بدك لمّا تجهّز الأكلات يعني بتحكي على طب وقت كتير. باسل هذا يعني هاي التفاصيل كلّياتها هذا شغل والّا مبادرة والّا تطوع والّا كنت بتاخد عليه مصاري والّا بتاخد لا، لا، مكافآت والّا شو؟ لا، لا، كلّه تطوُّع، كلّه مبادرة منّي، تطوُّع، يعني هاي الشغلة طلع ما حدا كان يحب يشتغل بالذات برمضان، يعني ييجي يقول لك أنا بدي أقضيها نوم، بدي أضلني عندي الحرارة، عندي الشغل، عندي الكذا، حتى كأيام عادية الشباب بتحبش تطبخ، ليش؟ أنا باقول لك ليش، يعني في خلّينا نقول ننساك جلبوع كانت غُرف ومش غُرف، كنا نعاني حرارة الجو طبيعية غاد رطوبة عالية، بالنقب جو النقب يعني عبارة عن فرن، أنت قاعد بفرن، يعني جو فرن، كيف اللي بتطبخ فيه الفرن نفس الجو، يعني كنا نطبخ مثلًا أكون في المطبخ عندي فرن مثلًا أرضي وفرن فرن واقف بيجيك زي التلاجة، وعندي مثلًا 12 باطة شغّالة، تتخيل أنت الحر اللي بيكون موجود في المطبخ، يعني حتى كنت أطلع برّا الشباب يكونوا يرشوا على بعض مَيّة، أروح أرش حالي مَيّة أبرّد على حالي وأدخل على المطبخ 5 دقايق 10 دقايق تلاقي جسمي نشف أوعية نشفوا من كتر الحَم، حرارة برّا وحرارة اللي هو المطبخ، المطبخ فيش فيه لا مزجان ولا في هوايات ولا في إشي، يعني هو بتجيب هواية عادية بتحطها تبرّد عليك شوي، بس كحَر كتير حَر كتير ومعاناة، عشان هيك كتير شباب ما بيحبّوا يشتغلوا في المطبخ، يعني بييجي إمم. واحد بيقول لك باشتغل في المطبخ شهر خلّينا نقول شهرين بيروحها، بس لأ أنا قعدت يعني فترة سنين وأنا أطبخ، يعني ما يحلّوش عني بالمرّة فيش مجال. طب وكيف كانوا يحكوا لك شكرًا؟ أها، شكرًا طبعًا كل واحد بيشوفني فعلًا ييجي يقول لي يسلموا إيديك، يعطيك العافية،
في ناس كانت يعني حبّيت هذه الشغلة لأنه فيها فايدة من أي ناحية، يروح على الكانتينا يجيب له هيك كيس مشتريات وشوكولاتات، بتعرف هاي الأمور اللي بيحبها باسل، ويالّا خُد شكرًا هذه هدية لإلك، والله فعلًا هيك كانوا الناس، على إنه مثلًا مصاري مش مصاري أو كشغل لا، لا ما كنت آخُد بالمرّة، هاي تعرف أنت بتحسّها مبادرة منّك، أنت مش والله أجير عندهم، لا، لأ هذه منّي أنا منّي كباسل إنه أنا باحب أساعد، باحب أطعم، باحب أعمل، فخلص أنا هيك طبيعتي، يعني من طبيعتي باحب أعمل ودايمًا وكانت فعلًا لمّا أعطي الشباب أو خلّينا نقول نطبخ لهم أو نعطيهم نسوي لهم حلو وتحس إنه مبسوط ومكيّف، هذه بتكفّي الدنيا يا زلمة، بتكفّي دعوة منهم يا زلمة، من كل شخص منهم، تخيّل أنت 120 واحد 120 دعوة كل يوم. الله يعطيك ألف عافية. هذا الأمانة جهد عظيم كتير. كتير، بس الكل كتير، لي أنا فعليًا باحب المقلوبة، وكانت دايمًا موضع نقاش، فبدي أرجّع فكرة المقلوبة بمعيتك فعليًا حلو، للتقارب. قُل لي أنتِ تمام. بتحبّي المقلوبة والّا لأ أول إشي؟ أنا مُغرم مقلوبة أصلًا، أنا باحبها وباحبها تاني يوم تكون باردة كمان، وهي باردة تاني يوم، يعني إذا باتت تاني يوم أنا باكيّف عليها، اسمع المقلوبة أنا مُغرم فيها، وسبحان الله في المقلوبة ما هي بتعرف تسويها على أشيين، يعني مثلًا على الدجاج إشي وعلى اللحمة إشي، هلأ أنا مثلًا أنا بالذات طريقتي مثلًا أنا كدجاج باحب الزهر فيها يكون كتير، الزهر. أمّا البطاطا والجزر وهاي الأمور أنا مش باعرفهاش، أوقات باحطها باستخدمها، بس أنا عندي الزهرة وتكون بلدي يعني زهرة بلدية، ما باحط العاديات، أقسم بالله يعني هاديك اليوم جاب لي أخوي بلدي من منطقة بيت لحم، بس بلدي باحط فيها، فإلها نكهة وإلها ريحة، باحب الزهر يكون مع الدجاج، اللحمة بالعكس، اللحمة أنا باحب تكون بس باذنجان معها، باذنجان وتومة، أوقات باحط حمص معها للي بيحب، أوقات لأ، بس الباذنجان مع اللحمة والتومة هذه أنا مغرم فيها، أنا إلي طريقة معينة، طريقة ختيارية، مش طريقة اليوم النسوان اليوم اللي هي خربطة بدك تاكل مقلوبة، لا مستطعم مع الجزر ولا مع البطاطا ولا مع البصل ولا مع القصص اللي باحطوها، أنا باحط فيها زهرة باكتر فيها، أوقات باحط فيها شوية بطاطا للي بيحب وبس، أمّا جزر وناس بيحطوا ذرة وناس بتعرف هذا الاتيكيت اليوم هذا مش تبعونه إحنا تبعون احكِ قديمًا. لي عنّه أكتر، كمّل احكِ لي، كمّل لي عنّه أكتر هاد، كمّل لي. ذرة أنا هي اتفاجأت فيها، هي جديدة، في حدا بيحط بيحطوا ذرة. بيحطوا ذرة، بيحطوا حمص مثلًا حمص يعني آآ تمام، يعني في عليها خلاف، بس أها، وصلنا لذرة والله يعني بيحطوا أنا باحكي لك في ناس أنا باحكي لك اليوم بتغيّر الاتيكيت الطعمة يعني. اتيكيت اليوم صار يعني مثلًا في طبخات موجودة في عندنا أنا باكلهاش، أنا مش متعوّد عليها، يعني أنا عِشت على مقلوبة، على مجدرة، على مسخّن، على صينية دجاج، هيك هاي الأمور اتعشت عليها، أمّا اليوم مثلًا أنا أحكي لك بصراحة مثلًا معكرونة البشاميل no باكلهاش، أعطيني معكرونة عادية بالبندورة واللحمة ومشوية تكون أمّا تجيني بالبشاميل والخلطات هاي أنا ما باعرفها، ما حبيتهاش، مثلًا في أكلات بحرية أنا سمك بس أعطيني نوع سمك، أمّا اليوم ما باعرفش بسموه أخطبوط والقرادس وهاي الأشياء ما ليش عليها بالمرّة، بيسووها بيضبطوها بياكلوها بييجوا بيقولوا لك كُل، كُل، أقول لهم لأ no هاي الأكلات أنا مش متعوّد عليها، بحياتي أنا أعطيني سمك، أنا من صغري باحب إشي اسمه سمك، مُغرم إشي اسمه سمك، يعني باكل وين ما كان مثلًا باروح على مطعم لأ، لأ في لحمة، في شاورما، في سمك، لأ باكل سمك، هيك طَب خلص أنا باحب باسل، بس عشان أتأكد إنّك ما افتريتش في الأول، أول يوم عندك مين طبخ في الدار؟ هو في أول يوم الدار هو رمضان. آه. هون آه. محسوبك أنا، وتاني يوم لا لسه تاني يوم مش بس لأ عشان امبارح نزلت مع أخوي جهزت له خلطة فلافل وحمص عشان يبيع، أول مرّة بابيع يعني أول مرّة مش إنه بابيع بس وقفت قُلت له اسمع يا كريم أنا باوقفش أبيع انساني منّك. لمّا شافوني هيك لموا كلّهم بييجوا بس الحمص تبعك هذا أنت سويته مش أخوك، لمّا يعرفوا إنه أنا ييجوا ياكلوا يعني يشتروا حمص وكذا وأمور زي هيك، ف
الشباب من كتر ما بيسمعوا عني وأكلاتي وطبخاتي، يعني حتى في ناس بينزلوا على التعليقات عندي الله يسهّل عليك وعلى طبخاتك، بدنا عزيمة على مقلوبة، والله وكذا، والله وكذا، من هالحكي. فالشباب الشباب حتى هون حوالينا يعني بيعرفوني إني طبيخ، مثلًا بييجوا بيقولوا لي بدك تعزمنا مثلًا على كنافة، على كذا، اليوم سهل الكنافة، اليوم 5 دقايق باجيب العدة تبعتها والفرن عندي جاهز، باحطها على الصينية وباقول له يالّا جاهزة، مش زي السجن. طلع أنا أحكي لك شغلة، اليوم في إشي اسمه السرعة، بطّل في نكهة للأكل كلّه، صدّقني يعني اليوم نكهة الأكل بطّلت زي زمان، يعني زمان كنت تقلي مثلًا قلاية بيض خلّينا نقول، بالسمنة البلدية الحارة كلّها تشم ريحتها، اليوم بتقلي وبتحط والله يا دوب أنت شاممها اللي بتسوي فيها يعني. والله معك حق، والله الأمانة معك حق. أنا مثلًا باكره طنجرة الضغط. على قد ما صارت فعليًا على قد بتسرّع العملية بسرعة، بس يعني في إشي بالطعم بضل مش قاعد. المقلوبة إذا بدك تقلي الباذنجان على القلاية الهوائية راحت عليك، حلقة أخيرة آه، يعني هاي. إذا بيزبطش. بدك تحطها بصينية عشان تعملها صحية مش ضابطة، فطوال الوقت يعني لأ أنا يعني. بس برضه بدنا ندير بالنا على صحتنا يا غالي، عشان هيك باقول لك بدك والّا. هي من ناحية دايرة بال على الصحة الحمد لله يعني بندير بالنا ما تخافش علينا، يعني هالأمور ما بتخلى لأ علينا، بنخاف، يعني لأ لازم نخاف. معقول! لأ لازم نخاف على كمية الزيوت والأشياءات واللحمة وبتعرف حتى اللحمة مطعمة وحتى اللحوم والغنم والبقر يعني كيف بيتم طعم تدسيمه فكل المواد وكل المكونات اليوم اتغيّرت يعني، فصفى الواحد يعني يا دوب قاعد يدير باله على حاله. بس برضه المقلوبة بتضل فعليًا يعني الباذنجان بتقليه بزيته. المقلوبة ما أحلاش الباذنجان تقليه في زيت غميق ويشرب زيت وتستطعم يشرب فيه أيوه، آه آه. هيك الشغل قديمًا، ليش أنا باحكي لك اليوم أنا أكلات اليوم يعني قليل إنه يعني ناس يعني حتى اليوم إشي اسمه أندومي، طَب أنا حرّمته يدخل على دار الأندومي، شو الأندومي؟ اليوم المرا والّا الولد جاع أندومي، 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 طَب أنا حاولت آكلها في السجن مرّة، أخوي أقنعني آكلها. بس سويت هيك، بس شميت ريحتها رجّعتها، قُلت له: "اتفضل كُلها أنت." اليوم الأكل يعني حتى الأكل كأكل زي ما حكيت لك بده بده نكهة، بده طعم، إحنا بالسجن لمّا كنا نطبخ وناخد وقت ونعمل الإشي الحلو مثلًا وناخد وقت فيه، يا أخي لمّا نيجي ناكل نحس بإشي نكهة، بإشي طعم. أمّا إمم، اليوم زي ما إمم. حكيت لك اليوم المقلوبة بتجهز على السريع، الحلويات بتجهز على السريع. شايف؟ ما فيش إشي مثلًا فيش اليوم عالم السرعة زي ما بيقولوها أو وقت السرعة اليوم كلها. أنا لعلمك لليوم لسه قصة التليفونات واللابتوب وهي الشغلات ما ليش عليهم كتير، لسه مش زي أيام مهم، النوكيا. المهم بتطبخ فعليًا ممتاز. بدك تقول لي الحمد بس أنا لله، لمّا أنزل على البلد فعليًا شو في إلي طبخة عندك؟ ومن عيني والله شو بدك. أعطيني والله طبخة عشان أسجلها عليك. بدك تسجلها علي وعند آه، كلمتي عند حياتك خروف كلمتك. حياتك خروف محشي يالّا، كيف أنا يا وياك، ولدي. إشي إشي مرتب. حتى بس شكرًا حتى كتير. يسعدك يا رب. احكِ أنا لي والله اتفضل، كمّل. من فضلك، أنا حتى يعني أكتر من وقت أنا في عندي في عند الحجة في عندي صوبة حطب تخيّل، هاي صوبة الحطب بتخلاش لا من روس ولا من كرشات ولا من رقاب محشية ولا من إشي، يعني عندي هاي الفرن إشي مرتّب، هذا بيحفظ اللحم بيطلع الأكل يعني زي ما بيقولوها زي الزبدة وهامط على الآخر، يعني بتاكل الشغلة مضبّطة، هاي شغلات طلع هاي شغلات زي ما حكيت لك يعني اكتسبتها خبرة من الحجة. والحياة بتخلّيك تتعلّم وتسوي شغلات وتطوّر شغلات كمان في حياتك، وزي ما قُلت لك المقلوبة هذه إشي غرامنا يعني زي ما بيقولوها. بس شكرًا كتير وكل عام وأنت بألف خير، يعطيك ألف وأنت بألف عافية خير والله أخوي يديم النفس حبيبي، الطيبة. شكرًا ممنون لك حبيبي، على هاي الروح الله الطيبة، يعطيك يسعدك يا رب، العافية.